نعم، هناك من يقول أن هذا الدستور يصادق عليه تحت الضغط والابتزاز، وهنا أنقل السؤال لك سيد محمد عبو، ما رأيك في هذه المقولة؟ هل دستور تونس اليوم يعني يصادق عليه تحت مظلة التوافق، أم هو توافق تحت ضغط يعني الابتزاز السياسي؟ ابتزاز نحكي على الاطراف الداخليه، مش تحكي على نظريه المؤامره وفما طرف اجنبي يكتب الكل، خاطر ما نصدقش الحكايه دي. اما في علاقاتهم ببعضهم طبعا فما الشيء، فما الحسابات السياسيه احيانا مش ديما، زاد ما يلزمش واحد يعمل. حطيتك مثل بكريكه، وفما طبيعه الشيء لازمك ترضي هذا الطرف. تو كنت نحكي على موضوع مثلا، ويمكن ما الوقت ما يسمحش نكمل الفكره للاخر وماش نطول. حكينا على موضوع يتعلق بالتكفير، لكن في نفس الوقت زاد الدستور يمنع شيء اخر او يحد حد اخر من حريه التعبير اللي هو مساس المقدسات. هذاك علاش نقول هكا، هذه معناها ضغط نتاع طرف معين. يقول ان الدوله ضامنه لي وراعيه للمقدسات. يعني في المعنى هذايا تنجم تفهم منها كونه غدوه ينجم المشرع يلزم يحط نص يتحدث فيه عن حمايه المقدسات، لكن زاد نفس الشيء نقولوا، زاد نعولوا على غدوه المشرع، مش كل شيء يتحل في الدستور. كان وقت يعمل نص من هذا القبيل كما اللي قلت لك في التكفير، نقول لك زاد في المساله تاع المقدسات، يقول فيه مساس بالمقدسات المقصود به الاستفزاز ولا يمس ذلك بالبحث العلمي. طبعا مش كيما واحد يكتب كتاب ينتقد فيه نقد ديني، كيما واحد قاعد يسب في الجلاله لا قدر الله، ولا واحد يستفز في مشاعر المؤمنين، علما كون في دول اوروبيه يمنعوا معناها المساس بالمقدسات بالشكل هذا الاستفزازي الى اخره. على كل حال انا نرى كون اطراف ضغط على بعضها طبيعه الاشياء، تحب يسار ويمين ويكتبوا في دستور تحب يضغطوش على بعض، طبيعه الاشياء. نقول لك الحد توا منطقي فما حد شيء. حاجه واحده ساءت لينا نتصور الفصل هذاك، الحقيقه البقيه الكل راني مش موافق على الفصول اللي فيه. العلاقه بين الزوز رؤساء مثلا خلق برشا مشاكل حسب راينا الخاص، لكن ان شاء الله توا وقع المصادقه عليها، ما عادش نجموا ناقشوا نغزوا المستقبل، ما عملوش كما قال نحيوه، لا ان شاء الله ما يتبدلش دستورنا، ما شاء الله ينجح وفقا لما تم رسمه رغم اللي فيه بعض الاشكاليات. اما الثابت ما فما حد باش يخرج فرحان 100% كل ما يؤمن به يلقاه في الدستور، ما كانش ما تعملش دستور، يولي كل واحد وحده يعمل دستور طبيعه الشيء. نعم، يصير فيما تنازلات. يتعلق ب نناقش بعض الهيئات، مثلا هيئه الاعلام، هناك جدل اليوم حول دور هيئه الاعلام ومكانتها تحديدا، هل تكون لها دور استشاري ام تقريري الى اخره. انت انجزت الدكتوراه نتاعك حول الاعلام، ما رايك في هذه النقطه؟ هيئة الإعلام معناها نحكيو على هيئة الإعلام في السمع البصري، راهو خاطر مش كما النسخة الأولانية نتاع الدستور تحكي لهيئة الإعلام في الكل، هيئة الإعلام في السمع البصري، لا ما ينجمش يكون عندها دور استشاري فقط. هي على كل حال هي توا في الواقع الحالي 116 عندها دور تعديلي مش استشاري، عندها دور استشاري لكن ثانوي، الدور الأساسي هو دور تعديلي طبيعة الشيء، لازم يكون عندها دور تعديلي، ما لازمش نخشاو ياسر من النص رغم هما قدموا ملاحظات للقيم في الإيكا وعندهم الحق معناها فيما يخص النص اللي يتعلق بالهيئة، ولكن على كل حال هو الواقع الحالي اللي المفروض نقدموه باش نرجعوا به للتالي يعطيها صلاحيات معينه اللي هي صلاحيات تعديليه. طيب نعود الى باب السلطه القضائيه ثم واصل مع بقيه الضيوف، هل تعتقد انه يعني كانت هناك نيه جديه لضرب استقلاليه القضاء؟ الله اعلم النوايا نتاع الناس، انا راني نغزل الافعال نتاعهم ونقاشاتهم والكواليس نسمعوا شويه ونشوفوا شويه كما الناس الكل في التلفزه. والله فما نقاش الحقيقه، انا رايي الخاص اللي وقع المصادقه عليه اليوم هو السيء. مجلس اعلى القضاء يقدم المقترحات نتاعو، رئيس الجمهوريه باستشاره مع رئيس الحكومه، ولا هنا زاد تحس فما الحسابات شويه، فما شويه اللي يحب يرى روحه باش يكون رئيس واللي يرى روحه باش يكون رئيس حكومه، لكن قلت لك راهو طبيعه الشيء عادي، يلا غالب فما حسابات. ولو انا رايي الخاص اللي يكتب دستور يخمم في المستقبل اكثر من اللي يخمم في روحه هو في القوى اللي هي قاعده تبدل، ما تعرفش اللي اليوم اغلبيه غدوه ولا اقليه والعكس. على كل حال لكن على كل حال بشكل عام راهو مش غريبه هذه، نحن شفنا في دول اخرى حتى الاعتبار يمشيوا الاحزاب ربما صعب شيء يصوتوا لهم في بعض المناسبات، وفما بالنسبه لامريكا بعد استشاره السيناء راهو الرئيس يعاير، معناها دوله متقدمه على الاخر. طبعا فما شكون يرى ماناش لازم نعملوا تجربه امريكيه، شكون قال نحن نعملوا في تجربه امريكيه؟ نعملوا في تجربه تونسيه ولكن نراعيوا ما حصل في الخارج. انا في رايي اللي يتعدى اليوم بسلبياته ماهوش سيء، ينجم يعمل لنا قضاء مستقل. تبقى حاجه اخرى ما تنجمش تكتبها في الدستور ولا حتى الدستور في العالم اللي هي اللي موجوده هنا. انت انسان عندك استعداد باش تكون مستقل ولا علما كانوا حتى القاضي نفسه، استقلاليه القاضي نفسه حتى في عهد بن علي بالسلبيات بالدستور السيء بالقانون 67 بسوءه الى اخره، فما قضاة هزوا رؤوسهم وقاوموا وفما غيرهم اختار اختيار اخر، لكن على كل حال ان شاء الله المستقبل يكون خير.